يا صباح الخير والفل والياسمين، صباحكم طرابزوني سعيد. الحمد لله رب العالمين، وصلنا إلى طرابزون في الشمال التركي، وكالعادة بننزل وين؟ ب Safety Sweets. وهاي سيارتنا ما شاء الله لا قوة إلا بالله. طبعا لما بناخدها بنشيك عليها، بس يعني اللهم صل على سيدنا محمد، عارفين ريحتها فيها لسه الجديد جديد جديد. اللهم صل على النبي. شو اسم هالسيارة؟ Chery. أيوة Chery. Cherry أو Cherry، والله ما أنا عارفة. ما شاء الله السيارة رائعة، اللهم صل على سيدنا محمد. جايين نفطر احنا، اصلا طبعا طول الليل مش نايمين، واكلنا سريع سريع هيك، فقلنا نيجي نفطر قبل ما نعمل اي اشي. يعني شكله البرك بشهي ما شاء الله لا قوة الا بالله. هذا بالجبنة وهذا باللحمة. وصلت الجبنة، شكلها مغري على الاخر صراحة، بس ابو معن بقول ما بتكفي. هاي اللحمة اجت، ابو معن بقول سخنة زي النار. صحتين. الحقيقة بولنت ورك تشيلك بتشهي، كثير طيبة، كثير كثير طيبة. بعيدة 5 دقايق عن الشقة، كثير زاكي صراحة. الحمد لله رب العالمين، ارتحنا شوي لأنه إحنا رحلتنا كانت 7 الصبح، فيعني أنت لازم تكون بالمطار 4 الصبح. إحنا ما طلعناش 4، إحنا ما وصلناش 4، إحنا وصلنا تقريبا 4:30، بس فعلا هلكنا. رحلة الفجر هاي صعبة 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 كثير، بس الحمد لله ارتحنا وهيا طالعين هلا نغير جو. رحلتنا مقسمة لثلاث أجزاء. الأسبوع الأول أنا وأبو معن، الأسبوع الثاني بإذن الله، الله يسرها، بنودع أبو معن ونستقبل السيدات المشاركات في الرحلة النسائية، وبعدين رحنا كم يوم على اسطنبول نخلص أشغالنا كلها هناك إن شاء الله. هلا أول مشوار لإلي ولأبو معن بدنا نروح على ميدان طرابزون. ليش بدي أروح هلا على ميدان طرابزون؟ لأنه بدي أروح عند فاطمة السودانية، محلات نجد، موصيتها على كم شغلة بدي أخذهم قبل ما ألتهم على ال group. اللهم صل على سيدنا محمد. بعدين نتمشى شوي بالميدان، بعدين نروح نتغدى، بعدين رح نرجع بكير نرتاح عشان بكرة نبدأ يوم جديد نشيط إن شاء الله. شكرزادة يا شكرزادة. طبعا صراحة احنا بنيجي لعدة اسباب، اهمها انه فاطمة السودانية هون. okay، اهم شيء فاطمة. والله يا زولة ده شنو ده؟ اخبارك شنو؟ الليلة. الله الليلة حلوة، الليلة عند وجودك يا حبيبة قلبي. بفرح بفرح لما اسمع صوتك بس. تسمع الخير والسعادة كلها، الله يرضى عنك حبيبتي. والله العظيم بس اسمع صوتك والله العظيم يعني حبيبتي الله يسعدك. دايما بتشكل لنا اشياء وحركات فناجين القهوة عشان اللي بتحب. عندها كثير اشياء، خليني احكي لكم ايش في عندها. طيب هاي الصابونة باشكالها والوانها تعرفين، وهاي ليفة فيها صابونة اصلا. انا شخصيا يعني احكي لكم مش كثير حبيتها، ما حبيت الفكرة كثير، بس في ناس بحبوها، اريح لهم بالنسبة لهم بالذات بالسفر. عندها كريمات يا جماعة، هاي ال brand أنا موصيتها عليها، روعة، هرمز، روعة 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 صراحة. طيب أفرجيكم إيش في عندها أنواع عسل، وححكي لكم إيش اللي أنا مجربته وأقول لكم عنه. طيب detox coffee، لا بديش. أو هاي الحركات للتخسيس، لا الحمد لله نزلت وزني شوي شوي، منزلة وزني يعني، حلوين. Vitamins. طيب يا جماعة أنا دائما بحكي للناس خذوا عسل أنزر على ضمانتي. في طبعا كذا نوع. هلا اللي عند اللي عند فاطمة flower اللي هو الزهور، عسل الزهور. عسل الزهور. عسل الزهور. بس حقيقة يا جماعة هذا اللي من منطقة هو أنزر، يعني قرية أنزر في ريزة. مش معقول شو كويس، مش معقول للكحة، للصدر، للتعب، الله يكفينا الشر ويكفيكم الشر. رائع جدا جدا صراحة. طبعا ريبول brand معروف جدا بالعطور كمان، فهذا كولونيا. ايوب صبري كمان بجنن، بدي اشوف اذا عندها صابون ولا بدي صابون. هاي كولونيا. وداملا ساكوزي اللي هي معجون المستكة. تمام. هاي برضو انواع مختلفة من المشاريب، اللي هو هذا شراب العنب. هذا مش شراب، هذا الخل، خل. عندها كذا نوع شاي. يعني أنا بستمتع بالشاي هون، بس بصراحة أنا بالنسبة لي بحب شاينا أكتر، طريقتنا أكتر. لازم ميرمية ونعناع وحركات. بس عندها كذا نوع قهوة. في القهوة العثمانية، عارفين القهوة العثمانية طعمها مختلف، مش زي القهوة العادية اللي احنا بنعرفها. هذا أي شيء أول مرة بشوفه. إيش هذا؟ إيه؟ دبس التوت مع البندق ملخبطينه والعنب كله ملخبطينه مع بعض. إيه. بدون سكر طبعا. okay. وهذا لا، هذا عنب يمكن. ايوه كل نفس الفكرة. نفس الفكرة. أيوة. okay okay. الحلقوم فاطمة قولي لي، سالوني انت الحلقوم اللي عندك بالعسل صح؟ مش بالسكر. اللي بالعسل. وهذا اللي طلع بالعسل بدبس التوت مش العسل. دبس التوت. دبس التوت. okay. أيوة. تمام. وهذا بالسكر عادي الحلقوم. بالسكر عادي. okay. طيب كيلو الحلقوم عندها ب 400 ليرة، اللي مع فستق، اللي بدون فستق 350 ليرة. okay. افرجيكم ايش هاي الاشياء. هاي بشمينة، عارفين البشمينة اللي هي زي شعر البنات عنا. البشمينة مشهورة كثير بمنطقة ازميت، مدينة ازميت. انا شخصيا الحلقوم المبكت مش كثير بحبه، بحب اللي بالكيلو افضل وبكون طازة اكثر. هذا جوز وهذا بندق، وهلا احنا على فكرة بموسم البندق، فحتلاقوا ان شاء الله حنمر على مزارع البندق باذن الله. خشونة الركب آلام. هذا كريم لخشونة الركب، مصنوع من العرعر. العرعر يا جماعة هو مرة أقرأ عنه، مرة مفيد. عرعر. العرعر التهابات المفاصل، الالتهاب، يشيل الالتهاب يعني. ما شاء الله. ايوه، معالج للآلام الظهر، خشونة الركب كده. طيب وهذا الكريم بتاع الأكزيما ومشاكل الجلد، عن تجربة. والله هذول كويس. الكريم فظيع والله. عن تجربة. هذا أنا على ضمانة المحل هذا الكريم. ما شاء الله ما شاء الله، مرة مرة كريم الأكزيما عن جد كويس والله. أنا فاطمة يعني عارفة والله بتردد. العظيم أنا شفته عندنا واحدة هنا كانت، بدون ذكر أسماء أو جنسية، مرة كان عندها أكزيما مرة يعني منتشرة في جسمها كله، في أي حتة في جسمها، لم حتى هنا في الوش هنا وكده برضو عندها كثيرة جدا كانت. فبدأت تستعمل هذا الكريم بعد 20 يوم مرة خف. 20 يوم. 20 يوم خف. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. خالي من الكورتيزون طبعا، كله طبيعي. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. شكرا يا فاطمة، شكرا، يسلم ايديكي وعينيكي يا رب، الله يخلي لي اياكي. عاملين قعدة هيك بسيطة لذيذة خفيفة جميلة صراحة. نشرب فنجان قهوة. خلصنا من الميدان، اجينا على ميغروس، اشترينا كم شغلة، وبعدين اجينا قعدنا بكافيه هون اسمه نايلا كافيه. صراحة مرتب ولذيذ، شربنا قهوة. فرجيكم اسمه نايلا، وكثير محترمين على فكرة. هذا صاحب الكافيه ما شاء الله عنه. يعني المنظر ما شاء الله قدامي بجنن. قربنا على المغرب، بدنا نروح نتغدى نتعشى. مطعم هو قريب على الشقة كمان، فإن شاء الله إن شاء الله يكون فاتح. أنا صراحة أول مرة حجربه، بس بعرف إنه زاكي وكثير مدحوا لي فيه. دخلنا على المطعم وصراحة فاجئونا بالأشياء، دجاج، كفتة، كباب، okay، بعدين أنواع الشوربة. هاي شوربة عدس، هاي شوربة عدس بسموها إزقلن مع خضار، وهاي شوربة الراس والكرش والفوارغ، وهاي شوربة لبن، وهاي شوربة كوارع، وهاي الهشلمة. الهشلمة اللي هي مرقة اللحمة مع بطاطا بتكون. بونة فاصوليا. فاصوليا، ما شاء الله ما شاء الله. شكلنا كمان رح ناخذ فاصوليا. فاصوليا. ما شاء الله. Pilav. هاي رز كمان. Bu musakka, patlıcan. مسقعة. خلينا على هذه. على الفاصوليا ابو معن بدك؟ فاصوليا. Okay. بلاو. مطعم شعبي بسيط جدا، بس كثير اجى على المدح كثير. اخذنا شوربة الازقرين اللي هي قلت لكم شوربة عدس مع خضار، وشوربة الراس. تشكر إبرين. الليمون. صراحة شكل الفاصوليا بشهي. هاي البلاو.